اهلا بحضراتكم. النهارده ان شاء الله بنكمل سلسله زيوت الطياره او زيوت الاساس او الفولاتايل اويل بتاعتنا. النهارده معانا زيت متفرد من نوعه، زيت القرنفل. زيت القرنفل او بيسموه بالانجليزي الكلاف اويل، وبعض الناس بتسميه الايوجينول اويل. الايوجينول مركب من مركبات زيت القرنفل، بيمثل حوالي 85% من الزيت. فلازم واحنا بنقرا نبقى واخدين بالنا هل هو يقصد الايوجينول اتسيلف او هو نفسه، ولا بيقصد الكلاف اويل او زيت القرنفل. احنا النهارده بنتكلم بصفه عامه على زيت القرنفل نفسه او الكلاف اويل. ايه الكلاف اويل ده؟ الكلاف اويل ده بيطلع من البرم، شجره القرنفل. وده غير القرنفل البلدي اللي بيتزرع عندنا في مصر، لا، الحاجات دي القرنفل ده بيجي من جنوب شرق اسيا واندونيسيا والبلاد الاسيويه. ده عباره عن برام، بيسموه حتى في بعض البلاد المسمار لانه شبه المسمار. هذا الزيت الاسم بتاعه كلاف اويل. الزيت ده له حاجه فريده جدا، ان هو بيزود الدوره الدمويه. يعني لو حطيته على الجرح بتاعي عشان برضو ازود عمليه التئام الجروح، باخد حوالي 5 نقط زي ما اتفقنا. ال5 نقط بيمثلوا ربع ملي. احطه في 100 ملي زيت حامل زي زيت السمسم زي زيت الجوجوبا، وببدا ادهن بيه على الجرح بتاعي. بيزود الدوره الدمويه وبالتالي الهيلينج بتاع الجرح بتاعي يزيد. عايز انا جالي الم سنان، وده حاجه مشهوره قوي في الطب الشعبي، يقول لك حط زيت قرنفل. ايه اللي بيعمله زيت القرنفل؟ بيعمل عمليه تخدير او نمنس جميله جدا للثه ومنطقه الضروس ومنطقه الاسنان. بالتالي الالم بتاعتي بيخدر الاعصاب وتنزل على طول الالم تحت خالص. الحاجه الثالثه ان هو له ريحه ممتازه جدا جدا جدا، وهو مشروب مشهور. ان انا اعمل شاي بالقرنفل، هنعمل قرنفل، اي حاجه بالقرنفل، بالذات في حالات المغص. ليه؟ لان زي ما اتفقنا هو انتي فلاتولنس، او ان بتيجي الغازات اللي في الجهاز الهضمي بتاعتي تتجمع على ذره الزيت بتاعتي، يلمها ويطلع بيها، وبالتالي لو عندي مغص بلاقي المغص بتاعي يروح ناتج من الغازات. القرنفل كمان له ميزه ان هو انتي بكتيريا وممتاز جدا. طب استفيد بيه ازاي كانتي بكتيريا وكانتي فيروس؟ الايام اللي احنا فيها ربنا يعافي عندنا موضوع كورونا، انا ممكن احطه في الفواحه بتاعتي، احط زي ما اتفقنا نص في المية، احط 5 نقط في ال 100 مللي، او اخد الهيدروسول بتاعه احطه بنسبه 10% 100 مللي على اللتر، واشغل الفواحه وهو هينتشر. الهيدروسول على فكره له زي ما اتفقنا الزيت دايب فيه طبيعي، وبالتالي كان انا حطيت زيت، ولكن مع فرق التركيزات، لان ده مركز 100% وده في نسبه زيت دايبه بنسبه بسيطه. بعد ما بحط الهيدروسول بتاعي او الزيت بتاعي داخل الفواحه، ابدا اشغل الفواحه بتاعتي، الريحه بتطلع، بيعقم لي جو البيت كله. يبقى انا ممكن استفاد منه في الظروف الحاليه، ان احنا بنعقم البيت بشكل طبيعي وبشكل هادي خالص. دي كده حلقه القرنفل، اتمنى تفيدكم، وان شاء الله نشوفكم في حلقات جديده باذن الله.